Qualité شابه، ما كاش كيف qualité شابه اليوم، ياكم؟ قولوا لي البنات، qualité شابه اليوم في اليوتيوب. اليوم 3 iPhone، الله يبارك، الله يبقى يستر برك. مساء الخير عليكم، مساء الانوار حبابنا الزينين متتبعي صفحة سليمة بن معتوق وصفحه بوتيك هالة. عدنا والعود احمد، عدنا ب live جديد مع حوايج جدد. وكالعادة نقول لكم البنات، بارطاجوا لنا live، شاركونا live في كل الصفحات باش تشوفوا جديد بوتيك هالة، واللي معروف عليه انه يجيب لكم سلعه شابه بزاف باسعار جد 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 مناسبه. ما غاديش نقول الاسعار. ما نقولوش، معليش، l'essentiel راهم يعرفوا الاسوام. Ça y est، راهم متعودين على بوتيك هالة بلي عندها اسعار في المعقول. Alors نبدو باول موديل، كيما راكم تشوفوا un petit caftan بزاف شباب، موديل مخدوم بالشعره معمر بالحجره، موديل بزاف شباب من بوتيك هالة المتواجد بوهران. رانا في شوبو pharmacie مغراوي، وزيدوا تقدموا شويه. محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم البنات كاملين، بارطاجوا لنا ال live وشاركونا ال live في كل الصفحات فضلا وليس امرا. هيا نزيدو نروحو نبدلو لكم موديل ونرجعو لكم البنات. انا باغيتكم تفجروا لي هذا ال live بال partage، نعاود نولي لكم بموديل اخر. Alors السلام شيات، merci beaucoup اللي بارطاجوني la page اللي كان عليها الحظر. اليدرة الوهرانية اللي صوبيناها ب 450، فيها الظهر والقدام تاعها، toujours les caftans ما شاء الله. ما تنساوش بارطاجونا les lives، طلعونا les vues شوية، connexion معينة mais طلعونا les vues. اللي تبغي غير شوية غير شوية بلاتي، غير شوية غير شوية غير شوية باش ما نطولوش عليها. Et voilà les filles، le deuxième modèle من بوتيك هالة المتواجد بوهران. رانا في شوبو، oui في شوبو، رانا في l'avenue كبيرة pharmacie مغراوي، تفوتوا مع البال premier pharmacie مغراوي، juste حداه تلقوا المحل اللي يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. شوفوا لنا هذا القفطان شحال شباب، une très très belle couleur، موديل بزاف شباب، متوفر في عده الوان وكامل الالوان اللي متوفر فيه شابين. كيما راكم عارفين بوتيك هالة يبيع لكم باسعار جد مناسبة. هاد ال collection تاع العيد قلت لكم باللي ما تخموش، السعر في المعقول. شواله اليوم راه باغي تشقيكم، قالت لكم اليوم راني باغية نسمع تليفوني صوني وما يحبش. Bon نقولوا لهم باللي الاسعار تتراوح من الى باش يعرفوا. ها هادي ما بغاوهاش. صح، لا حاجة الغالية بداية الموسم ما تقوليش، ومن بعد normal خلي الاخرين يخدموا. راكي دايرة فتنة. كيف دايرة فتنة ياك؟ هيا معليش نسعفوهم. بارطاجونا live الشيرات، ارواحوا عند، قولي لهم ارواحوا عند هاله، ارواحوا ناس les captures d'écran، عارفه بلي غادي نوصل غير les commerçants صافي يعني. غصت فيها غير بشوية. وقتي بدعيات رانا مدخلين بدعيات ان شاء الله، normalement ال live الجاي ان شاء الله غادي نديرو بدعيات بدعيات بدعية caftan، بدعيات بدعيات خفاف، يعني بدعيات تاع كوزينه تاع حنا درنا هادو surtout راهم يجهزو، قال لك ديريهم لنا باش نكملوا جهازنا. كاين اللي بزاف مساكين يتزوجوا في هذا الشهر، alors انا درنا ماما قالت هاد les caftans زعما ب les prix تاع بدعيات ماشي ب les prix تاع caftan، وراهم موجودين في المحل بدعيات شيرات. حنا غير وين بغينا نوروهم ال live ما كناش نقدروا نديرو ال live. هذا. غادي نلونسي ال prix بصح بلا حزامه. بلا حزامه هذا؟ لا هذا انا بيعه بلا حزامه. صح déjà جا بلا حزامه، جا شباب وانا ما بغيتش حزامه زعما. هيا صحتك. هيا ها قلعناه. شوفوا البنات هذا ال modèle j'ai trop aimé القطيفه تاعه، القطيفه تاعه الاستيك. هذا الموديل لباس كما راكم تشوفوا، un très beau modèle من بوتيك هذا المتواجد بوهران. رانا في شوبو حدا pharmacie مراوي، محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. نشوفوا les couleurs تاع هذا الموديل. هذا الموديل سليمة يدي 300. قولي والله. والله. 300,000 راكم تسمعوا. 600 100. 600 100. ثلاث اوراق حمرين، ورقة خضراء وورقة حمراء. يا داري في كي جاكم هذا الموديل، كي جاكم هذا الموديل هذا، صدقوا او لا تصدقوا راه 3000 دينار. القطيفه تاعه من نوعية شابه، شوفوا القطيفه تاعها شحال شابه، وبهذا السعر معناتها vraiment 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 تقدروا تعيدوا بحاجة شابه ب 3000 دينار. بارطاجوا لنا live شيرات، بارطاجوا لنا ال live. Allez les filles max de partage. محبي صفحة سليمة بن معتوق وين راكم؟ عاونونا بال partage، les cœurs، les j'adore. نزيدو نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. هو انا les modèles تاعي كانوا باقيين. لكم بعدا نكملوا مع ال live سليمة ونوريكم باش راه باقي عباءات. راكم عارفين السومه راهي باش راه فيها اللي شراو صح. رانا جبنا وزدنا جبنا وزدنا جبنا ما شاء الله. اللهم بارك، الصورة كاينه. حنا نكملوا مع les lives نديرو بداية اللي دخلت، بداية يعني دوكا الولاية اللي دخلت بلا العباءات، وراه كاين ولايات واحدة اخرى. يعني ديروا j'aime la page وكثروا سويفي في la page، راه كاين غير جديد. يا عاود بان السلوم. تحيا السلوم هذاك normalement ديريه لوغو، ديرها لوغو وانتي كهرة وديري سلوم احمر لوغو. ما يسقسيك سليمة شي راه على جهة اختي. ما فهمتش راه صار. C'est bon. شوفوا لنا البنات هذا الملايه تحفة تحفة تحفة، موديل بزاف شباب وجاية style حجاب. Voilà ملايه style حجاب. هذه فيها سعر ولا ثاني على الخط؟ لا اختي لا لا la page تروح صاحبي. صاي تما كي la page تروح معناتها رخيصة. والله لا لا الرخص ديالك ندير كيما هذاك النهار، قولي لي قولي تشوفي خاليني علاش عندي la page تاعها. صاي ما كاينش هذه تخاليني. شوفي حنا حاجة اللي نقولوها لهم، الساعة راه ارض، وفي رمضان ان شاء الله غادي نخلو لهم البداية تاع رمضان شوية، ومن بعد الله غالب اللي بغى يلاقي يلاقي. ما عندي ما ندير، خاطر المتتبعات كاين لهم مبعد مساكين يبغوا يجيبوا دراهمهم يجيبوا ويجوا. Et voilà شوفوا لنا البنات جمال هذا الموديل من بوتيك هذا المتواجد بوهران شوبو. ورانا في شوبو، رانا حدا pharmacie مغراوي، المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. Allez les filles max de partage، بارطاجونا ال live. Allez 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 les filles شيرات، بارطاجونا ال live، طاقوا صحاباتكم. نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. Madame. Oui. S'il vous plaît. Oui. اللي جيت البارح عقلتيني؟ Non what. جيت باش نبدل la robe s'il vous plaît. انا فاهمه مدام. لا. ايه تبدلي لي غير la couleur. غدوه ما كاينش كيف تبدلي؟ Si غدوه 3h30. 3:30 ولا ماشي مشكل. 3:30 يحلوا غدوه. على قداش؟ 3:30. تفتحوا ولا تبلعوا؟ لا نحلوا على 3:30 حتى 6:30. داك. مرحبا بك غدوه، ما كاين لا مشكل. ميرسي صحة. Et voilà هادشي قلت لك شابه هادي. هذه انا غير دخلت للحانوت قلت لها غير هذه خلينا نفوتوها في ال live، عجبتني بزاف، جلابه خفيفه، جلابه تاع رمضان هذه نيشان. بغيت نقول كلمة ومن بعد قالوا لي لا استعاقي صاحبي. جلابه تاع رمضان هذه شيرات، شوفوا شحال شابه تاع كل يوم. بصح كي تباني فيها شابه سليمة ما ديرش على رمضان هذه غير بوتيها. بصح شوفوا والله لا شاخه. خوتي هكا في رمضان سليمة بوتيها راكي تباني. لا ندير حجاب اختي. شوفوا لنا البنات les couleurs تاع هذا الموديل، فيها des très belles couleurs. J'ai trop aimé هذا الموديل، يعجبني حاجة اللي يكون simple، جلابه simple شابه بزاف، فيها les couleurs تاعها كاع روعه. السعر مادام ما كان لها نقول لكم ماشي على خاطر غالية، لا على خاطر تحت الارض. الجلابه هذه راهي تحت الارض. ديروا في بالكم باللي الاسعار هنا يعني بوتيك هاله يبيع لكم باسعار جد مناسبة، وكي نقول لكم باللي مناسبة معناتها شرو ودعوا لها دعوه الخير. قالت لكم ما قدش نقول الاسعار دروك، هي تسمى شوفوا كي ديروا عيطوا لها في التليفون من بعد ودبروا يسالكم. بارطاجونا ال live message الواتساب. غير هاد واتساب ياك. واتساب directement. قالت لكم بعثوا لها message في الواتساب، راني حطيت لكم ال numéro تاع التليفون، بعثوا لها غير message. نروحوا نشوفوا موديل اخر. Et voilà les filles، شوفوا لنا موديل اخر toujours مع الملايه. هذه ملايه style حجاب، عجبني بزاف هذا ال style. يعني قالت لكم الاسعار راهم ارض، تبرسوها غير في الواتساب وتقول لكم الاسعار وديروا هكا ملايه خدمتيها السعر تاعها يكون ارخص كاع. لا لا هذه شابه، دوك انا ما قعدتش شابه ولا vraiment. نعطيك السومه تاع هذه؟ ها؟ 8000 دينار نهود؟ كي بعيدة بزاف، بعيدة بزاف. 6000 دينار بعيدة، 4000 دينار لا زيدي طلعي طلع شوية. هيا صاي قالت لكم بين 600 و 400 هذا الموديل راه بين 600 و 400. نقول لك شحال؟ 480. يا راه خرجت ال prix. صاي انا وليت commerçante زعما، غير ما تزيديش كاع تقولي لي دي فيتوا ما تعاوديش. 480 4800. ما نعاوديهاش صافي، ما نعاوديهاش. هذا الموديل يدير 480. شي تبارطاجونا ال live الله يحفظكم، بارطاجونا ال live، شاركونا ال live في كل الصفحات فضلا وليس امرا. بارطاجونا ال live les filles، طلعوا لنا ال live. هذا الملايه راكم تسمعوا الاسعار، يعني راكم تشوفوا في موديل شباب، ماشي زعما باش نكشفوا السعر ولا juste باش نقول لكم بلي موديل كيما هذا ب 480. شوفوا كي دايرة مفينيه bien finie شابه. شوفوا ملايه كيما هكا ب 480. زيدي زيدي انا ما عرفتي سليمة، معليش بصح زعما غير هذا الموديل بعد نكمل الاخرين في السكات. ها قول لهم هي كشفتني، قول لهم انا قلت لها غير ديتوا السعر، قالت هنيش انا الله غالب. صاي هذاك الصابون نص لا جينيرال مسقسي عليه. Connexion على connexion. Et voilà، شوفوا لنا البنات هذا الموديل قطيفة بزاف شابه، غير بديت تجبدي لي ال XL. بصح والله ça y est راني نتكور ça y est، ما غاديش نولي موديل انا. لا مازال ما كان Et voilà les filles، شوفوا لنا هذا الموديل من بوتيك هاله المتواجد بوهران، ورانا في وهران، رانا في شوبو pharmacie مغراوي، وتزيدوا تقدموا غير شوية. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. هذا الموديل هذا بزاف شباب، تقدروا même توخروه للعيد. ال tissu تاعه حلو، القطيفه تاعه من نوعية شابه، حاجة شابه بالبزاف. باش عطينا السومه. 260. هذا الموديل دار 260,000، هذا الموديل دار 260,000. راكم تسمعوا الاسعار على المباشر البنات، تما ما عليكم برك انكم تبروفيتيو من هاد الاسعار البنات. Normalement تبارطاجوا لنا live هذا كيما نقولوا على قد ما تنجموا، puisque هادو هما les bons plans البنات، اللي يحوسوا على حاجة شابه كذلك وبسعر مناسب. شوفوا موديل اخر. اختي رسلي في الواتساب، رسلي لنا capture d'écran في ال numéro اللي انا رسلينا تاع الواتساب تاع la page، رسلي عليه. كي يدخلوا les filles يجاوبوك اختي على الملايات وعلى العباءات، كلشي اي حاجة عجباتك ارسليهم par capture d'écran message يجاوبوك اختي. واو، شوفي l'essentiel، هضروا لي مع بلوزي خدم لي حبه ما فيهاش هذا طونسيون طونسيون كاين عيني هذوك تدخل. شوف شوف شوف، انا من عشاق الملايه تاع الفوله. شوف ما تخلينيش غير في ال prix ولا ما نديروش حاجة. والله ما ندير والو، نعاود ايش. شوفوا البنات حره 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 ماشي مرعوشه. شوفوا لنا البنات الموديل هذا شحال شباب، الملايه تاع الفوله انا نبغيها بزاف، موديل بزاف شباب من بوتيك هاله المتواجد بوهران شوبو حدا pharmacie مغراوي. تقدموا شوية المحل كاين Google Maps، Google Maps يديروا بوتيك هاله شوبو يجيبوا، كتبوا بوتيك هاله يجيبكم حتى معاكم. راني ندير هكا exprès البنات باش تشوفوا هذا الموديل كي داير، راكم تشوفوا الفوله تاعها شحال شباب، ماشي زعما من النوعية الرديئة ولا ما لعبش صوري. لعبي لعبي كيف مشكل. Allez les filles، max de partage، max de partage les filles. نعرف بلي صاحبتي كيما كيفي، نعرف. بارطاجونا live شيرات. وين بلاصة؟ رانا في وهران في l'entrée راهم خارجين في شوبو حدا ال pharmacie مغراوي، محل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية البنات. الاسعار هنا تحت الصفر. باقي شوية وتصيبوا تشوفوها حاله كيما هكا وحباط. هيا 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 نشوفوا موديل اخر نرجع لكم. صبري بصحتكم. Et voilà البنات un autre modèle، وكملوا دائما مع الملايه. هذه فيها les strass، راكم تشوفوا. يعني كما راكم تشوفوا عندها موديلات بزاف شابه. اكدوا لي على ال finition، اكدوا لي على ال finition تاع الملايه. يعني حاجة شابه بزاف، سلعه شابه، سلعه نقية باسعار جد مناسبة من بوتيك هاله. ما سمعتيش سليمة اللي قال لك عندها سلعه تفونه؟ شكون؟ وحدين اعداء النجاح ولا اعداء ما تعرفش. شوفي الواحد كي يوصل لواحد النقطة اسمها self-esteem، معناتها هذوك الاراء خليهم ورا ظهرك. انا من بكري سليمة ولا على بالك ولا تجبدي عليهم في ال live تاعك. هذه normalement سلعه تركيه اللي راكي لابستها. سلعه تركيه باسعار مناسبة، باسعار اقل من الجزائريين. Tu me donnes la taille du caftan que tu portes. وحده قالت لي bonsoir Salima, tu peux me donner la taille du caftan que tu peux. Bon Salima merci. انا شاني نلبس la taille دروك. في القفطان تاع كريب لبسنا، لبست ال M في القفطان تاع الكريب، ولبستي 44 في بدائية وحده مش هي لا، قلت لك عطيناك غير صغار. بصح زمرد بلقيس شكرا. تسمى باش نفهموهم هادو les modèles اللي راهم عندك يلبسوا حتى 3 XL عادي عادي. très bien. شوفوا موديل اخر صورنا. راهي هاربه راهي هاربه. السلام. وهذه في خطر اللي قالوا لك سلعه فوق. اهلا. غنشوف max de partage، max de partage، connexion هي عيانه، les vues ماشي طلعوا بزاف، رانا غير نخرجوا برا، رانا عند الباب ولا رانا غير نهزو مع البرد. يعني انا الحاجة اللي نوصيها للشيرات، الملايه راهي داخله بال quantité، من ملايه simple وجاية large من تحت évasée، جاية شابه ما درناهاش، حتى جاية ان شاء الله نديروها في ال live. للقفطان ال simple، للقفطان كريب، للقفطان chargé، بدعية classe، بدعية تاع الكوزينة، بدعية الهميه. ان شاء الله بربي الا كتب ربي برك غير يعاونونا ب les partages، يعني فضلا وليس امرا. على بالي بلي حباباتي متهليين فيا اللهم بارك، يعني باش ال signal شوية ينقص عليا على la page، parce que vraiment مانيش نقدر ندير les lives. راهي كاينه دائما بضاعة ودائما بضاعة متواجدة، وان شاء الله بربي هذا الاسبوع الا كتب ربي نديرو لكم كل مرة live على موديلات، يعني مرة نديرو بدعية، مرة نديرو كل مرة نديرو live، نديرو لايفات صغار يكونوا تاع 10 دقائق ولا، ولكن نديرو البضاعة اللي تكون كل مرة نديرو حاجة. التوصيل كاين كاع الولايات ما عدا ولاية وهران. ديري capture d'écran ترسليها في الواتساب ولا في الفايبر بنفس ال numéro 06 97 39 05 30. غادي نكتبها لكم، يجاوبوكم الشيرات، تفاهموا على la taille، paiement par CCP، ونشتغلوا مع شركة الشحن يا ليدي. Et voilà les filles، هذا الموديل un très beau modèle، جاي كيما الحجابات معناتها même هاد الملايه robe très bien، جاي style حجاب ولا style robe، تقدروا تخرجوا بهم، يعني تستعملوهم عادي في تخرجوا بهم. ايوا ديري معاها basket هذه وتخرج. شوفوا شحال شابه، يعني شوفوا موديل كيما هذا شباب بزاف بسعر مناسب جد مناسب، يعني يناسب كامل اللي عندهم. اللي ما عندهم فيها حتى taille 60، فيها حتى taille 60، تلبس حتى 3 XL 3 XL. شوف وهذه 42 كي لابستها، يعني لابسها 42، تسمى هذه تلبس. تلبس 42، تلبس ال X. Allez les filles, max de partage. عريضه، يعني في الكتاف واسعة ومن تحت راهي عريضه. يا مسلمة راهي غير كي الباربي، راهي غير كي راني غير هاكا، نعاودها لهم. هي عندي خاصك جوري. يا دا les filles، عطونا رايكم في live اليوم. نطلب منكم تبارطاجونا live على اوسع نطاق، تشاركونا live هذا في كل الصفحات. درنا صايده ماذا تاعنا كاع normalement. نخلطوهم بالملايه، نفكروهم. العباءه. لا، نفكروهم، بالك نساو، بالك نساو، معليش. انا هنا قال لك ان الذكرى تنفع المؤمنين. معليش، نعاودو نذكركم بلي راها كاينه ملايه تاع دبي بشحال؟ والله ما نقول. زاد طاح ال prix. غير سكتي، راه ناقروني فيها سليمة وانا عندي. صح، معليش، غير قولي شحال، نقولوا لهم prix الاول شحال كان، نقولوا لهم prix الاول شحال كان. لا لا لا، غير فوتي تاع الفايدة والحاصل الضر وين ما تبغي. ما تلقاش prix كيما هذا. وين؟ Voilà، ملايات دبي هادو راه متوفرين عند صاحبه المحل. نوري لكم منا غير les modèles اللي راهم قدامي. شوفوا هذه فيها رشمه في الظهر، يعني l'essentiel السعر تاعهم. مهبول ماشي سعر. يعني صرا زلزال من كان السعر الاول هذاك اللي كنا قايلين، فما بالك دروك. هذه هذا. بصح دروك عندهم هادو اللي راهم يتفرجوا فينا يكون عندهم شويه. اي عاوتاني زعما كاين اللي جا من autre ولاية على جالها، كي قالوا لهم الاسوام جاو يجروا. ياك. ها والله لا جاو سليمة. والو. والو. ها ماشي هادروك اللي راهم يتفرجوا يسقسوا زعما. ها على والله لو وصلنا حتى قريب دابزونا. ياك. والله على سعرهم هاد العباد كاين اللي راه يبيع فيها مليون 300، كاين اللي راهم يبيعوها مليون 300، كاين اللي مليون و100، وكاين اللي مليون و100. ها وحنا رانا وانتم السعر الاول نقولوا لهم غير السعر الاول باش يكون عند سليمة. السعر الاول والو اللي درناه في ال live. والو هذاك الاول وصارنا فيه مشكلة. ياك. خلي l'essentiel تحت المليون. انا قلبي كلاني اختي. هذه حاجة هايا. شوفي مليون يجيبوا يزيدوا يدوا معاه حاجة واحدة اخرى. ها يزيدوا يدوا حاجة واحدة اخرى. تما قالت اوه خطيرة، الهضرة خطيرة على بالك. قالت لكم تدوا هذا الملايه وتزيدوا تدوا معاها حاجة واحدة اخرى، tellement prix تاعها زعما prix bas. وقالت لكم ما غاديش نقد نقول ال prix على جال les commerçants، قالت لك بزاف ضريناهم بزاف ياك. هيا صاي، هيا تصبحوا بخير، تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو واحد النص ساعة هكا في live واحد اخر. تهلاو، بارطاجوا les lives.